والسلام عليكم خوتي خواتاتي، واهلا اهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو. الله يخليكم، يلاه دخلنا ما كاملة ساعات المكانة هذه باش دخلنا ما كاملاش ساعات المكانة. هذا الفيديو غادي نلوحو لكم وغادي نمشي نعس. وكنشكر بزاف ديال الناس اللي تواصلوا معايا على الفيديو اللي كنت سجلته هنا في الدار عندي ديال الصينية والكيسان والبراد ديال لالا، سجلته هنا في الدار عندي ولحتو لكم ملي كنت في المانيا. حنا دابا دخلنا للدار، وكيف كنقولوا دوزنا واحد يومين، bien sûr فيها يومين فيها ذكريات مؤلمة، وفي نفس الوقت فيها ما عمرني كنت كنحلم غادي نوصل وغادي نرجع لهادوك البلايص 38 سنة من بعد. اذا الحمد لله على كل شيء. في هاد يومين عملنا شي حوايج واقيلا اللي ما عملناهمش هادي 40 عام. المهم الحمد لله. هاد الاخت العزيزة من جنيف، يعني من سويسرا، صيفطات ليا جوج ديال الكارطونات. وحده راه كنحاولوا نردوها على ود ال gardienne، ملي قالت ليا هكا وهكا قلت لها لا ما تاخديهاش، وانا ما كنتش في البلاصة، يعني غير ال gardienne اللي تواصلت معايا. اما هادي لقيت ال gardienne شداتها، اذا على ود قلت لها غادا تجي وحده اخرى ثانية شديها، لقيتها شداتها ومشيت خديتها من عندها. كنلقى احسن روايح الحماق مع الهباله البنات، وبغيت نقاسمو معاكم. تنقول لك شكرا لك كريمة، شكرا لك حبيبتي. هانتي هذه هي الكوليه ديالتك الثانية. vraiment انا من محبة روايح، كنموت على شي حاجة سميتها الريحة، كنموت على الالوان، كنموت على اللون السماوي، اللون ديال السماء، كنموت على الاضاءة، كنموت على الابيض، كنموت على الالوان اللي كاينين في الطبيعة. voilà ها ال gardienne جاية. وحبيبتي جيت tout simplement نقول لك merci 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 beaucoup، شكرا ليك، شكرا ليك على هاد روايح، vraiment احسن ما كاين. شكرا ليك وبارك الله فيك. bien sûr هادو غيتزادوا على الروايح ديال الاخت السعديه ديال كان اللي حتى هي صيفطات ليا. bien sûr قسمتهم معكم، انا كنقسم معكم كل شيء، غير الله يطول لي عمركم. الناس اللي انا خدمت لكم وكتبغوا تستشروا معايا في شي حاجة، كتبغوا تسولوني على شي حاجة، قلت لكم عده مرات ما كنجاوبش في الصباح. الصباح ديال الناس اللي يلاه كيجيو جداد، الناس اللي فايته خادمه لكم وبغيتو تسقسيوني على شي حاجة، عند كنقول لكم تخليو ليا audio مع ديك 4 5 6، عندكم حتى 7 الاوديوات، كلشي كنتصنت ليهم الناس اللي خدمت لكم. اما الناس اللي اول مرة غيجيو عندي هذاك الصباح ديالهم. ولكن بالنسبة للصديقات بحال كريمة، بحال لاله ماريا، بحال يعني عندي بعض النساء اللي هما صديقاتي، هذوك وقت ما بغيتو راه كنتواصل معاكم. غير باش نقول لكم دخلنا عيانين، غادي ناخذوا واحد الدوش مزيان وغادي نتكاو واحد شوية. تنقول لكم الله يخليكم، اللي كيكتب ليا كنبلوكيه، واللي كيصوني عليا كنبلوكيه. غير باش نقول لك الاخت كريمة شكرا شكرا، بارك الله فيك على هاد الهدية، وكنتمنى داك الكارطون اللي حنا رصدناه كنتمناه يعاود يرجع ليا. شكرا لكم كلكم، و vraiment مفرحني هادشي. tout simplement الرسول صلى الله عليه وسلم وكان كيقبل الهدية، فما بالكم انا لا شيء. ولكن الله يقدرني باش نردو لكم على ود الجميل ديالكم والمحبة والمودة ديالكم. تاج فوق راسي. غتسمعوا الصوت شوية عيان. غادي نقول لكم ما تبخلوش علينا بالتعاليق، اشتراك و le partage. وهانتوما غنزيد نقربكم. واو البنات، واو واو واو، tout simplement. نحيد الاضاءة شوية، non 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 خليها بالاضاءة. voilà البنات، هذه الشكل ديال المسك جربتها زويونه، الواحد ملي يدوش يعملها يعني فوق اللحم ديالو كتبقى واحد الريحة زوينة. اما هذه حدث ولا حرج. واو. Tout simplement يعني ما لقيت ما نقول. شكرا لكم وبارك الله فيكم، وما تبخلوش عليا ب audio ات في الواتساب، راه عندكم. قلت لكم اللي بغى يسول شي سؤال يعني من 4 للور، والناس اللي اول مرة غيتصلوا بيا هذوك راه الصباح ملي كيحطوا لي audio انا كنجاوبهم. والله يطول لي عمركم والله يخليكم ليا، وشكرا لكم، ونتلاقاو في ال live ديال اليوم في الليل ان شاء الله. احبكم في الله والسلام عليكم.